سلام monsieur frère بالحق. لا والله تبارك الله عليه. ما فهمت شنو frère بالحق. هو بيت مش عارف. يخدم معنا خويا في البيرو، تعدي من قدام التواليت حاشاك. حاشاك. نلقاه في التواليت قاعد ونسمع في باب باب باب. اسمع انا في بالي فادلك لهنا قلد فيهم الفريرات. لا يحب يلقفها. لا لا مش لا يحب يلقفها لا شيء. اسمعني قبيلة نحكيو بالرسمي. أو باش نحكي معك انا بالرسمي. والله انا خاطر ريت جاني يا ولدي من المزود وعدوي وجاني باب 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 استنى. اجا نقول برا اقعد. هاي بابا. برا شد بلاصتك. هاي بابا. ما قلت لكم انا قبيلة فما اللي محضر وفما يجي على الطاي، فهمتني ولا لا؟ انت يا خويا جبتها لروحك. اللي جابها لساقيه العصالي هكا ولا لا؟ باهي جاي خلي توا برسمك ميغالو يجي معناتها توا تجيب معناتها عباد جنجل ونوامر وكذا وتجيب ميغالو يجنجل بامير سلام مسيو كما يحب هو وترتون وكذا وكذا وانا نخليها له. قلت زي كلي الجمعة اللي فاتت تسيب واحد امان سامي خلي هو اللي برسمك خلي هو اللي يا كريم صلي على النبي فك علينا خلي ولدي مازال صاعد. قلت له يا ولدي سيب وكذا كذا خاطر انا قلت له لا اسمعني قلت له لا توا انت يا خويا جبتها روحك تعرفش كيفاش سي امير فما كلمتين خفاف نظاف يحب يقولهم لك كريم الغربي تفضل. باهي انا من اللي قعدت قبيلة تو normalement لا يدور بي لا يدور بي فهمتني يخطاني يا خويا فهمت بتاع شاف شربه ولا شاف شنية وامه ودرا شنية تبكي ويشدوا البكاء انا معلق غادي قال سيبوه لا يبكي. سلام مسيو مثلا انا اكثر حاجة ضحكتك سمعت بيه باش يخدم في ولاد مفيدة قال كنت باش نخدم ولد مفيد ساعة كان خدم في ولاد مفيدة راه تعدى في سبيس تون المسلسل. هذه هذه واحد. deuxième اخو بدر عدى مسلسل كامل يلوج على بوه ولا هو كان خدم في ولاد مفيدة راه عدى مسلسل كامل يلوج على حكة كيراتين. هذه اثنين. بعد الترتوب. تو سامحني ولاد مفيدة خليقة معناها يجي فهمتني ال rôle نتاعو خاطر هو يجي ما يجيش ولد مفيدة سلام مسيو يجي ولد ليندا. فهمت كيف شو اسمه ذاك ياسين بالقمرة كي يدخل مفيد كيف امير يدخل مفيدة مش كيف كيف. قلت له ليه والله قلت له يا ودي قسما بالله مش ما تنجمش ترك عنده مسرحية بالحق معناها tellement ناجحة تعرض مرة في الشهر فهمت. كمل. اما مرة عمل spectacle بالحق هم الجمهور ديما ما يضحكش مرة واحد من الجمهور شيخ ضحك على الاخر ميت بالضحك جاي يتفرج كي قربوا له جاوا يشوفوا فيه فهمت لقاو حاط kit يتفرج في فيديوهات نصر الدين مختار. لا عليه المجزرة المجزرة هذه عليها المجزرة هذه. عطية تفاح عطية. مدالين. وريت مثلا هو المرة اللي فاتت في الفيديو بتاعه قال انا نجم نحطم اي واحد سمعتوها هذيك ولا؟ قال انا اكثر واحد نجم نحطم اي واحد في تونس. تحكي بجدك قال هكا؟ هو عنده الحق خاطر هو ورزم التراكس ينجم يحطم فهمت؟ والاخر زاد انت في ال spectacle نتاعو في اشرب اشرب معك نوكل ولا واحد اشرب سيبو خليه. لا خاطر ما كنتش باش نبربش انا قاعد خويا وجاني من التالي فهمت عرفت مدوبلين فرغ قلبك فرغ مدوبلين في ال sixième يبدا طاولة الاخر عمل ياكل يحب يجيبها فصاص والكل. انا ننصحوا السلام مسيو نقول باش تتفرجوا فيه وين كمان السلام مسيو فما حلقة عندي ما نقول لك بالجمعة ويتعدى الجمعة الجاي السلام مسيو ضيف وباش يستدعى معناها ميغالو السبب خاطر تحرش به المرة اللي فاتت. ومن بعدها بجمعه باش يرجع مع بعدها بجمعه باش يرجع لعلاء شنو التهمة كريم الغربي وميغالو تداول على اغتصابي معنوي. فدلك على خويا راس ماري يعجبني فدلك. فهمت بلا اخوك. لا لا انا نحب نقول لكم حاجة اسمعني نحب نقول حاجة. لا نحب نقول حاجة. نحب نقول لك حاجة بعد هذا الكل في اطار حق الرد تفضل. في اطار حق الرد تفضل. لا يدي لا رد لا شيء يدي. كريم باهي صاحبي نعرفه من قبل ما يتعدى التلفزة كان ديما يعرضني قدام كاكتوس يقول لي برسمي تكمل لوفل خلينا ندخل نخدم معاك. اي هيك شو كيفاش عملوا الجمهور؟ ايه دخلوا يدخل انا نخدم عندي 5 سنين في التلفزة وقت جاي وتعمناه وصاحبي خذ راحتك وفدلك. لا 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 خليه من حقه واحنا نفدلكوا. في معمل الصابون بالاقدميه قالوا في معمل الصابون بالاقدميه. ليه باهي ما جا السؤال وحدك ولا معك ال groupe كامل؟ شكون؟ نوفل والجماعة. هو يعرفني هو يعرف عارفك يعرف. لحظة، ما تدخلونيش من فضلكم، ما تدخلونيش، هذه امور ما بيناتكم. لا à part فهمك، راهو كي ميغالو يكلاشي امير ولا امير يكلاشي ميغالو الكل هذيك، حتى في فرنسا يخدموا الكل، معناها مش معناها مسرحية امير خايبه، انا تفرجت فيها ومسرحيته تقتل بالضحك، وننصح الحباب تجي تتفرج فيها بالحق، قسما بالله بالحق. حاجة اخرى جد راهو تفادليك. لا لا تفادليك، نسمباتيزيو مع بعض، نحضر حاجة. ومادام كنت هبطت الكوب ورديتوا برنامج جدي شوية، ما انا خليني نكمل نفسر للعباد حاجة. راهو احنا ما نكلاشيو كان العباد اللي نحبوهم، وما نكلاشيو كان بعضنا، وما نكلاشيو كان اصحابنا، وعمرنا ما نكلاشيو حد عندنا بالحق مشاكل ولا معناتها نكلاشيو وخيان بين بعضنا، نحبوا بعضنا الكل. pour être et on ferme la نعاودوا.